وهو صدوق وهو أمين، زين زهرة أصفر أحمر وهي بعيني أحلى منظر، من ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. ألف باء تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد ضاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء. شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور، صاد صائد ألقى شبكة بعد قليل صاد سمكة. ضاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرى سكني. راء طفل أجمل طفل وهو نظيف حسن الشكل. راء طفل نظفنا قال قليلا فقصصنا. عين تخشى الله تشهد خيرا فيه رضا. غين الغار غار حراء فيه تنزيل القرآن. باء فيل خلدون وهو صديق ومأخذون. قاف قمر فيه منازل ومواقيت تهدي السائل. كلب عاشق هادي يحرس غنمي يحرس داري. لام لحم يكسو جسمي يقوي عظمي يقوي بدني. بيت المسجد بيت الله وأدي كل صلاة. نون نهر النيل فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة